كمان يغني يعني؟ لا لا ما حغني ما حغني خلاص يا حبيبي خلاص. هي للفنان عباد الجوهر اسمها أرجوك محبوبي، يعني ما أدري ليش كذا دخلت قلبي اليومين اللي فات مع أني أنا أعرفها من زمان. أرجوك محبوبي وينك عن دروبي. All eyes on me اسمها، هي دي اللي تفكرني بواحد من أصدقائي اسمه صهيب، هو اللي عرفني على الأغنية وحبيتها. أفتكر المواقف حقتنا أنا وهو. ما أرقص والله، أنا يعني قديم جدا، يعني أنا من أم كلثوم إلى آخر التسعينات هي الأشياء اللي أنا أسمعها. يمكن في أجواء التصوير دحين أحس إنه ثلاث دقات هي الأغنية اللي أنا تناسبني. ليه؟ كذا تديني وقلبي بيدوب كثير. المشكلة يعني الأغاني اللي أنا أسمعها كلها حزينة، فماني بحزن، ما أهدي يوم ولا شيء. أهدي كل الحب لطبعاً المدربين الأربعة، وأقول لهم يمكن الأغنية اللي تناسبهم دحين هو شو حلو. شو حلو حبيبي شو حلو هالقمر شوفوا.